السلام عليكم. معانا النهارده هايا من السعوديه. هي جايه تركب كبسوله. ازيك يا هايا؟ ايه الاخبار؟ الحمد لله تمام. بصي، هي كبسوله بنبلع نشرب سوائل، بس مش اكتر من كده. يعني ان شاء الله مش هناخد ثواني في التركيب، بس اهم حاجه نبلع كويس ونشرب ميه. ان يلا شاء الله. جاهزين؟ يلا نشرب. تمام. يلا ابلعي بقى معايا. ابلعي ابلعي. برافو عليك. في اي حاجه؟ في حاجه تعباكي؟ خلصنا خلاص. خلاص احنا اطمنا الحمد لله الكبسوله في مكانها، عملنا الاكس راي اطمنا ان الكبسوله مكانها في المعده. هنبدا بقى مرحله ان احنا نملى الكبسوله بالسائل نفسه. ده اللاين اللي واصل للكبسوله. بنبدا ان احنا نحط هنا السائل تحت بريشر عالي، ونبدا عمليه ملء الكبسوله نفسها. شوفوا حضراتكم السائل بينزل من زي نقط كده زي المحلول بالظبط يعني، ويمشي في اللاين ده لحد ما يملى الكبسوله. خلاص احنا الحمد لله خلصنا، والاكس راي كويسه جدا والكبسوله في مكانها. هنشد بس اللاين ده مش اكتر. بس كده خلاص الحمد لله خلصنا. تمام. تحسي بشويه احساس امتلاء. موضوع ايوه، سهل. سهل الحمد لله. طبعا اول 3 ايام هيكون سوائل خفيفه اللي هو ينسون كركديه نعناع الحاجات دي، مش اكتر من كده. تمام. ودكتوره التغذيه طبعا هتتابع معاك ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله.